السلام عليكم وصحة رمضانكم ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هاد لا فيديو باحسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جبت لكم طريقتي في تحضير الشوربه فريك. الشوربه فريك يعني حنايا ما تخطيناش كامل في شهر رمضان، نديروها في اعراسنا وفي مناسباتنا وخاصه في الولايه تاعي. يعني هذه الشوربه فريك تجي بزاف بزاف بنينه، مقادير مضبوطه، يعني تجيب بنتها كيما تاع العراس وسختو الريحه تاعها يعني دارت حاله في الدار. مع رافقتها هنايا مع البوراك. دوك نعطيكم الوصفه تاعي تاع البوراك، وهنا رافقتها تانيك بهذوك لي سوفلي يعني كانوا بقاولي تاع البارح. هنايا نجوزو لطريقه التحضير. هنا في قدره عندي شويه تاع الزيت، حوالي 3 مغارف ولا 4 مغارف كبار تاع الزيت، مع مغرف كبيره تاع السمن. كي نقولوا شوربه فريك لازم السمن. عندي هنايا طرف تاع اللحم مع طرف تاع الدجاج. راح تقولوا لي كترتي، انا كترت بيسك دي شوربه فريك درت تاع يومين يعني تاع 2 جور. هنا عندي حبيبه تاع البصله تكون مرابيه، حبيبه بصله تكون متوسطه مرابيه، مع 3 سنينات تاع الثوم رابي. عندي هنايا حبه كبيره تاع طماطم تكون حمراء. هكذا كي تكون حمراء وتكون يعني طيبه راح الشوربه تاعكم تجيكم حلوه. ما ديروهاش هذيك الطماطم اللي تجي خضراء باش ما تجيكمش حامضه. عندي هنايا كمشه تاع النعناع مع كمشه تاع القزبر، وعندي حبه جزر ولا حبه زروديه كبيره كنت قطعتها على 4، يعني قسمتها على 4. وعندي مغرف كبيره تاع طماطم مصبره وكمشه تاع الحمص. الحمص اذا كان طايب ضيفوه في التالي، انا ما كانش طايب كان مشمخ برك، على هذيك درتو دوكا. ودرت شويه تاع الملح. نخليهم هنايا يتقلاو على نار تكون متوسطه ولا نار تكون قليله، يعني نخلي كامل المكونات هذو يتقلاو حتى يعني نشوف هاد القتلي كامل هذاك الماء تاعها، وهذاك الماء يعني البنه راهي فيه. انا المهم قلت لكم حبيبه تاع البصله تكون متوسطه مع 3 سنين تاع الثوم، وحبه طماطيش يعني حبه طماطم تكون كبيره وحمراء، يعني تكون حمراء مليح مليح. وحبه تاع زوديه، يعني زوديه اختياريه ماشي لازم ديروها. وهنايا درت طراف تاع الدجاج يعني غير لي كركاس هذا مكان. وتانيك هذاك اللحم يعني تانيك هو براسك عظم ماهوش اللحم بزاف، ما فيهش اللحم بزاف. بهنايا بعد ما تقلات لي كامل هذيك الخضره نضيف هنايا مغرف كبيره تاع العكري ولا فلفل احمر، مع مغرف صغيره راس الحانوت، ويعني مغرف صغيرة قزبر، ونصف مغرف صغيرة فلفل أسود. هادو هما لي زيبيس اللي نديروهم في الشوربة فريك، يعني في المنطقة تاعي أنايا. نديرو مغرف راس الحانوت مع العكري مع القزبر المرحي، ونديرو الفلفل الأسود. هنايا بعد ما تقلت لي هذيك الخضره كامل وطلقت لي هذيك لاصوص كيما راكم تشوفوا فيها، انا هنا ما ضفت ولا قطره تاع الماء. هنا جبت كميه من الفريك راكم شفتوا اللون تاعو كيفاش. الفريك اللون تاعو يجي اخضر يعني يجي فار كيما راكم تشوفوا. هنا كنت غسلته 2 خطرات في الماء، ومن بعد نعاود يعني نضيفه مع الخضره تاعي واللحم تاعي، ونخليه يزيد يتقلى هكذا باش يطلق لي البنه تاعو. وهنا بعد ما تقلاو لي كامل نجي نمرق بالماء يكون سخون، يعني مرقوها بما تكون سخون هكذا باش يعني ما تشوكيوش هذاك اللحم تاعكم كي تمرقوه بالماء بارد. عطيت لكم يعني مقادير مضبوطه. هاد الكميه راح تخرج لكم كميه كبيره، وراح توكل يعني 10 افراد، يعني 10 من الناس. انا هنا درت تاع 2 جور، يعني راني شويه مريضه على هذيك نو. انا شوربه فريك ماشي مالفا ندير 2 جور، يعني مالفا ندير كل يوم نعاود نطيبها. مي هاد الخضرات يعني درت وليت ندير باليومين. المهم هنايا كانت عندي شويه تاع الكفته، يعني كميه صغيره برك اختياري. درت لها شويه تاع الفريك مع شويه تاع القزبر وشويه الملح هذا مكان، وراني رايحه نديرها يعني مع الشوربه تاعي، منها تطلق لي البنه وشوربه فريك تاعي تجيني بنينه. يعني كميه صغيره برك هذا مكان. نغطيها هنا بعد ما مرقتها ونخليها تكمل الطيب. وهنايا نجوزو نحضروا مع بعض البوراك. بالنسبه للبوراك راني حنديرو باللحم المفروم. هنايا في مقله حطيت شويه تاع الزيت وكميه من اللحم، يعني كميه من الفيون داشي لحم مرحي. نجي هنايا نقليه بهذه الطريقه، يعني نحطو على نار تكون متوسطه ونخليه يطيب في غرضو. هنا درت له شويه تاع الملح، وهكذا نبقى نقلي فيه يعني حتى يطيب لي كامل. هذه الطريقه تاع البوراك راح تجيكم يعني زاكيه وتجيكم بزاف بنينه. دوك نقول لكم واش هي الحاجه اللي تزكي لكم البوراك تاعكم وتخرج لكم كميه كبيره. هذا هو
يعني الرز انا كنت هنايا غليت كميه صغيره في الماء والملح، يعني كي طاب لي كامل صفيته وراني رايحه نضيفه للحم المفروم. الرز مع يعني مع البيونداشي راح يجي بزاف بزاف بنين. وشنو ما تكتروش، لازم اللحم يجي غالب على الرز، ماشي تكتروا الرز على اللحم ومن بعد ما يجيكمش بنين. هنا الرز تحبوا ديروا بسمتي ولا تحبوا ديروا هذاك تاع الميزان. هنا عندي كميه من الزيتون الاسود كنت قطعته هكذا قطع صغيره، ونزيد نخلطه مع اللحم والرز تاعي. قلت لكم لازم اللحم يكون اكثر من الرز. هنا نزيد نربي شويه تاع الجبن يكون مبشور، يعني جبن مبشور اختياري تانيك. تقدروا ديروا غير الجبن طاري، ماشي لازم ديروا الجبن المبشور، ولكن راح يعطيكم تانيك بنه هايله. وهنايا نزيد نضيف حوالي 3 مغارف ولا 4 مغارف كبار تاع الجبن الطاري. وهذا الجبن الطاري يعني صدقوني بزاف بزاف بنين. وبعدها في الفيديو راح نوري لكم النوعيه اللي استعملتها. يعني انا اول مره نخدم بها واحد البنه واحد المذاق في هذا الفرماج بزاف بزاف هايله. يعني ويعجبني كي يدوب، يعني يدوب وما يجيش يابس. كاين انواع تاع الفرماج يعني كي طيب يعني كي يبرد راح يولي يابس، مي هذا راح يقعد الطري بزاف بنين. هذه هي النوعيه اللي استعملتها، يسموها لاغراتانيا. هذه النوعيه بزاف بنينه وفيها واحد الكو كيما تاع الفرماج روج. فيها كيلو و700 غرام، دير 100 ألف على ما أظن ولا 95 ألف. يعني هذه راح تشد لكم شهر كامل تاع رمضان. كما نعرفوا رمضان نستعملوا بزاف الفرماج، سواء في البوراك سواء في لي غولي تاع الدجاج ولا اللحم ولا في طاجين الجبن. المهم نستحقوه بزاف، على هذيك انا نشري هاد الكميه الكبيره وتشد لي رمضان. هنايا نجيب الديول تاعي. الحشو لازم يكون بارد، يعني كي تروحوا ديروا المونتاج للديول تاعكم لازم الحشو تاعكم يكون بارد. هنايا كل حبه تاع الديول يعني كل ورقه تاع الديول نقسمها على زوج، ونجيب هنايا كميه من الحشو ونشكلو هكذايا فوق هذيك النصف تاع الورقه تاع الديول تاعي، يعني ونشكلو على شكل هكذا، يعني يكون طويل حربوش. ونجي نطوي بهذه الطريقه اللي راكم تشوفوا فيها، يعني طريقه بزاف سهله. انا البوراك تاعي نحبه يكون كبير وطويل، يعني نحبه يكون ما نحبوش يكون صغير، نحبه يكون بهذا القوام، يعني بهذا الشكل يجيني يعني كيما لي سيجار. المهم هنايا تعمروا كميه من هذاك الحشو. وليت تحب دير زيتون اخضر، يعني زيتون خضر اكيد لازم تكونوا غسلتوه مليح مليح باش ما يطلقش هذيك الملوحيه ولا المروريه تاعو. غسلوه مليح وضيفوه للحشو. هنا سيو كيفاش تخدموا البوراك تاعكم كامل على شكل، يعني كامل على حبه واحده هكذا، يعني باش المنظر تاعو يجي هايل. هنا انا نكملهم كامل بنفس الطريقه. البوراك تاني يعني انا نخدم تاع دوجور. صراحه قلت لكم كيما العام اللي فات كنت نخدم كل يوم، يعني كل يوم ندير البوراك، كل يوم ندير شوربه، كل يوم ندير حاجه. مي هاد الخطره شويه راني عيانه، على هذيك وليت نخدم الشوربه تاع دوجور والبوراك تاع يومين تانيك. انا هايليك بعد ما كملته كامل نجي نغطيه بابي سيلوفان بهذه الطريقه. انا هنا كان بقالي شويه تاع الحشو برك عجزت لنحل واحد حبه يعني باكي تاع ديول. ومن بعد عاودت يعني كيما نقولوا انوليت، عاودت حليت باكي تاع ديول واحد اخر وكملت عمرت حبات واحد اخرين. ممكن تشوفوهم معايا هايليك. نغطيهم مليح هكذا باش هذوك الديول ما ييبسوش. وهنايا نجوز نقلي معكم كميه، يعني انا كميه كنت خبيتها كما راكم شفتوها في لا فيديو، وكميه جيت هنايا اقليتها. يعني هنا راح نكونسومي على حساب واش راح ناكلو ولا واش راح يعني ياكلو العائله تاعي. نجي نقليهم في زيت تكون سخونه، ما تكونش سخونه بزاف باش ما يطيبولكمش هكذا من برا، ومن الداخل هكذا كيجوكم يعني شويه هذاك كي تجيو تاكلوا البوراك تاعكم ما يجيكمش مقرمش. النار تكون متوسطه وحمروهم من يعني حمروهم من الجهه الفوقانيه والجهه التحتانيه. يعني انا نحبهم يكونوا هكذا اللون تاعهم. تحبوا اللون تاعهم يكون فاتح ولا فونسي، يعني الحريه حتبقى لكم نتوما اكيد. يعني هنا لاباس تاع الوصفه راها في الحشو. الحشو هذا يجي بزاف بزاف بنين وتاني كيجي زاكي.
وهنايا بعد ما كملت طابت لي هذيك الشوربه تاعي، نجي نفرغ هنا معاكم. شوفوا القوام تاعها كيفاش يجي، يعني والله ماني نشكر في روحي. البنه تاعها كيما تاع العراس، يعني كيما تاكلوها في العراس، شوربه فريك وعليها الكلام. هنايا هاي ليك بعد ما طابت لي كامل، هذاك اللحم كنت قسمته هكذايا قطع صغيره. هاي ليك هو وهذاك الدجاج. حبيت برك نقول لكم هذيك الزروديه اللي طيبتها، يعني اعطيتها لوليدي. انا توجور ندير حبه زروديه ونعطيها لوليدي بيسكي يموت عليها. نتوما تقدروا يعني تميكسيوها مع شويه صوص وتضيفوها للشوربه. يا زينتو تانيك بقطع تاع النعناع وكميه تاع القزبر. يعني هذه الشوربه فيك ريحتها راهي دايره حاله في الدار. وهنايا هاوليك البوراك تاعي، يعني هذه هي الكميه اللي كنت قليتها. وهنا هادو لي سوفلي المقليين، يعني بعدا ندير لكم الوصفه تاعهم ثاني كيجو بزاف بنان. هادو لي سوفلي تاع البارح، يعني برك كنت عاودت يعني قليتهم. يعني كنت خدمت العجينه والحشو كانت بقات لي، عاود شكلتهم وقليتهم. يجو بزاف بنان وبزاف بزاف خفاف. وديك العجينه تجي فارغه من داخل، يعني وحشو سهل. انا شوفوا هذاك البوراك كي قسمته معاكم، هذاك الحشو كيفاش يجي داير من الداخل، يجي بزاف مفرمج ويجي طري ويجي بزاف بزاف بنين. وهنايا رانا وصلنا لنهايه لا فيديو. ان شاء الله تعجبكم هذيك الشوربه وتجربوها. انا ما عليا نقول لكم تهلاو في رواحكم، ونتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده. صحه فطوركم ومع السلامه.